السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع محمد الإلكترونيات. واليوم شرحنا الجديد عن كيفية رفع صوت الموبايل بطريقة جدا سهلة بدون رود، وهي طريقة عن طريقة الكود. راح ندخل لكم الكود وإن شاء الله أحط لكم الكود أسفل الفيديو. *#9900#. راح نجي ننزل نختار هذا الاختيار DIB، هو يعني هذا الاختيار راح انا اختاره واشوفكم. هذا الاختيار من راح اختاره راح يطلع لي 3. نختار اختيار الثاني اللي بالنص. هسه ما اقدر اختاره لان اختاره يعني هسه عملية تصوير عندي راح الموبايل يرست يطفى ويريد يشتعل، يعني شنو؟ نظام هاي انا مسويها راح يعلى صوت الموبايل. هسه راح اشوفكم الطريقة، انا جربتها. هسه شوف صوت موبايلي شلون صار عالي، كلش عالي. شكرا اشتراككم في قناتي، شكرا اشتراككم في قناتي محمد الكترونيات.